السلام عليكم أعزائي المشاهدين. نتمنى لكم الصحة والعافية. أهلا بكم جميعا. ندعوكم لمشاهدة هذا الفيديو الجديد، وهو عن أغرب النباتات التي تتغذى على الحيوانات، والتي قد تسمى بالنباتات اللاحمة أو النباتات المفترسة. فمن المعروف عن النباتات أنها تدور في السلسلة الغذائية، فالنباتات تتغذى على البناء الضوئي على أشعة الشمس، والحيوانات تأكل النباتات، والحيوانات الكبيرة تأكل الحيوانات الصغيرة. ورغم ذلك هناك دائما استثناءات، وفي هذا الفيديو ستجدون أغرب النباتات التي تجذب وتصطاد، وتتغذى على بعض الحشرات، وأيضا في بعض الأحيان تتغذى على الضفادع والسحالي، أو حتى الثدييات الصغيرة. وفيما يلي 12 من أغرب النباتات التي تأكل الحيوانات، بداية من نبات زنبق الكبرى إلى الوحش كودزو. ولكن أولا وفضلا نرجو دعمنا بإعجاب، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، وتأكدوا من تفعيل جرس الإنذار ليصلكم منا كل جديد. رقم 1. نبات زنبق الكبرى. سمي هذا النبات بذلك الاسم لأنه يشبه الكبرى. ونبات زنبق الكبرى هو نبات نادر، يوجد في مستنقعات المياه الباردة في كاليفورنيا الشمالية. وهذا النبات هو مفترس بحق، ليس فقط لأنه يجذب الحشرات إلى جرته المتميزة برائحته الجاذبة، بل لأنه يشبه الأباريق المغلقة التي لديها العديد من المخارج الكاذبة التي تلتقط ضحاياها المستميتة التي تحاول الهروب. رقم 2. نبات سنديو البرتغالي أو ندى الشمس البرتغالي. ونبات سنديو البرتغالي ينمو في تربة فقيرة على المغذيات الموجودة على طول سواحل إسبانيا والبرتغال والمغرب، ويلتهم الحشرات في بعض الأحيان حتى يتمكن من استكمال النظام الغذائي، مثله مثل العديد من النباتات آكلة اللحوم الأخرى في هذه القائمة. ونبات سنديو البرتغالي يجذب العديد من الحشرات مع رائحته الحلوة، ويوقعهم بمادة لزجة صمغية على أوراقه، ويفرز الإنزيمات الهضمية التي تحلل ببطء هذه الحشرات، ثم تمتص المواد المغذية حتى تتمكن من العيش. رقم 3. نبات روريدول اللاحم. وترجع أصول هذا النبات إلى جنوب أفريقيا، وهو نبات لاحم متطور، وهو لا يهضم في الواقع الحشرات بل يمتصهم بواسطة الشعر اللزج الخاص به، ويترك مهمة الالتقاط لأحد أنواع المضيفين لديه، والتي تربطه به علاقة تكافلية. ولكن هذا المضيف ماذا يحصل في المقابل من نبات روريدول اللاحم؟ في الواقع أن أنبوب الروريدول غني بالمواد المغذية، مما يجعله من الأسمدة الرائعة. وتم اكتشاف حفريات نباتية ترجع عمرها إلى 40 مليون عام لنبات روريدول في منطقة بحر البلطيق في أوروبا. رقم 4. نبات فينوس صائد الذباب. نبات فينوس صائد الذباب من النباتات آكلة اللحوم، وربما لم يكن الأكبر، ولكنه بالتأكيد عضو معروف في هذه القائمة. فنبات فينوس صائد الذباب من النباتات الصغيرة إلى حد ما، فهو ليس أكثر من نصف قدم في الطول. ومن الحقائق المثيرة حول نبات فينوس صائد الذباب هو أنه يصدر إنذارات كاذبة لالتقاط الحشرات، وبمجرد الاقتراب فإنه يقوم بالانغلاق سريعا، وينجح في ذلك خلال 20 ثانية من الوقت. رقم 5. نبات الساقية. نبات الساقية هو نبات لاحم لا يوجد لديه جذور، ويطفو على سطح البحيرات، ويقع البق في المصائد الصغيرة لهذا النبات، فيمتاز بمصائد تمتد أسفل النبات. وبالنظر إلى التشابه في العادات الغذائية وعلم وظائف الأعضاء، نجد أن المصائد الخاصة بنبات الساقية يمكن أن تغلق بطريقة مفاجئة في ثانية واحدة. ونبات الساقية هو نبات لاحم عاش في وقت ما خلال حقبة الحياة الحديثة. رقم 6. نبات الإبريق الاستوائي أو نبات أنيسز. الشيء الرئيسي الذي يميز نبات الإبريق الاستوائي هو حجمه، بجانب أنه من النباتات التي تأكل اللحوم، فهذا النبات يمكن أن يصل إلى أكثر من قدم في الارتفاع، مما يجعله مثالي ليس لالتقاط وهضم الحشرات فحسب، ولكن أيضا لالتهام السحالي الصغيرة والبرمائيات وحتى الثدييات. وتنحصر عملية الالتهام في انجذاب الحيوانات إلى رائحة النبات الحلوة، وبمجرد الوقوع في جرة الهضم تتم عملية الالتهام، ويمكن أن يستغرق منها شهرين حتى تقوم بامتصاص فريستها. رقم 7. نبات الزناد. من واقع هذا الاسم العدواني نجد أن نبات الزناد هو من النباتات الآكلة للحوم، فهي نباتات ببساطة تحاول أن تحمي نفسها من الحشرات المزعجة،
فنباتات الزناد مجهزة بشعيرات لزجة ولصقة، والتي تقبض على أي شيء صغير يعلق أثناء عملية التلقيح. وأوراق هذه النباتات تفرز الإنزيمات الهضمية، التي تذيب وتحلل ببطء ضحاياها من الحشرات واليرقات. رقم 8. نبتة الزبدة. تم تسمية نبتة الزبدة التي تعتبر من النباتات آكلة اللحوم، بسبب أوراقها العريضة التي تبدو وكأنها مغلفة بالزبدة، وهي موطنها الأصلي في أوراسيا وأمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وأمريكا الوسطى. وبدلا من أن تنبعث منها رائحة حلوة، تجذب نبتة الزبدة الحشرات التي تخطئ في الإفرازات اللؤلؤية على أوراقها للحصول على الماء، وعند هذه النقطة تغوص في المادة اللزجة، وتذوب ببطء عن طريق الإنزيمات الهاضمة. ويمكنك في كثير من الأحيان معرفة ما إذا كانت نبتة الزبدة قد تناولت وجبة جيدة من الهياكل الخارجية للحشرات المصنوعة من الكيتين، والتي تركت على أوراقها بعد أن تم هضمها. رقم 9. نباتات بزال. خلافا لغيره من النباتات في هذه القائمة، نجد أن نباتات بزال لا تهتم بالحشرات، ولكن بدلا من ذلك نجد أن النظام الغذائي الرئيسي لها يتكون من الأوليات وغيرها من الحيوانات المجهرية، التي تجذب وتأكل باستخدام أوراق متخصصة تنمو تحت التربة. وهذه الأوراق تظل تحت الأرض لمدة طويلة، شاحبة وتشبه الجذور، ولكنها أيضا لديها المزيد من الأوراق التي تجعلها تبدو طبيعية. ونجد أن نباتات بزال تعيش في المناطق شبه المائية من أفريقيا ووسط أمريكا الجنوبية. رقم 10. نبات الدروسيرا. وفي نبات الدروسيرا تغطى أوراقه بزوائد كثيرة، تنتهي أطرافها بغدد تفرز مادة لزجة حامضية، فإذا ما هبطت حشرات على رأس هذه الزوائد فإنها تعلق بها، وكلما حاولت الهرب زاد اشتباكها في زوائد أخرى حتى تتجمع الزوائد حولها، ويفرز النبات المواد الهاضمة التي تذيب جسم الحشرة، وبعد امتصاصها تعود الزوائد إلى الاعتدال، وترجع الورقة إلى شكلها الأصلي. رقم 11. نبات الخف. نبات الخف من النباتات آكلة اللحوم، والذي تم اكتشافه أصلا في جنوب غرب أستراليا. وتتضخم إحدى بتلات الزهرة مكونة شكل الخف، مما يجعلها تشبه الخف. وهناك نوع منه يسمى خف السيدة، ويجمع بين اللونين القرنفلي والأبيض، ويتميز بأزهار بيضاء كبيرة. أما خف السيدة الأصفر فيتميز بأزهار جميلة شمعية صفراء. وزهور الخف القرنفلية ذات شفاه قرنفلية أو بيضاء مخملية تميزها عروق حمراء. وينمو نبات الخف في الأماكن الرطبة، وهو يجذب الحشرات برائحته الحلوة، ويغريها بعد ذلك في الجرة ذات شكل الخف، حيث يتم هضم الحشرات ببطء، حيث تحتوي أغطية هذه الجرار على خلايا شفافة، والتي تجعل الحشرات تضرب نفسها عند محاولة الهروب. وما يجعل نبات الخف غير عادي هو أنه يرتبط بشكل وثيق بالنباتات المزهرة مثل أشجار التفاح وأشجار الفاكهة. رقم 12. الوحش كودزو. هو وحش كلوروفيلي يزحف ببطء وبكل تصميم وبلا هوادة، مبتلعا الطرقات والمنازل والسيارات، خانقا بذلك مجتمعات بأكملها. تم انتشار نبات الكودزو من موطنه الأصلي في اليابان عام 1876، حيث كان يباع هناك على أنه معجزة نباتية، ولكن ما لم يتوقعه أحد أن هذه النبتة الأعجوبة ستكون يوما ذات أصول قاتمة. وقد لا يكون نبات كودزو آكلا للحوم كغيره من النباتات آنفة الذكر، ولكنه يعتبر قاتلا بحسن النية، والغزو الأخضر والاحتلال الزمردي جعله يستحق الذكر. وكما يقول أهل تلك المناطق: البقرة لن تأكل كودزو، ولكن كودزو بالتأكيد سيأكل البقرة. وتنمو نباتات الكودزو بوتيرة سريعة للغاية، تصل إلى 30 سنتيمترا في اليوم وبشكل عشوائي فوضوي، حتى إنها تزحف على الأشجار وأعمدة الكهرباء بل حتى المباني. ولا أدل على ذلك من أنها أخفت تحت عروشها وأوراقها آلاف الكيلومترات المربعة من الحقول والغابات في 20 ولاية أمريكية على أقل تقدير. وتستخدم جذور الكودزو العميقة للشجيرات في بعض أنواع الغذاء لإعطاء الصلصات وحلوى البودنج قواما غليظا، ويتوفر على شكل مسحوق في متاجر الأطعمة الطبيعية. وأظهرت الدراسات العلمية أن خلاصة هذا النبات تساعد على الإقلاع عن شرب الكحول، حيث أن المادة الفعالة بالنبات تحاكي مراكز عصبية معينة، فيرتد متعاطي الخمر عن مواصلة الشرب وهكذا حتى ينتهي منها. ووجدت بعض الدراسات أنه بعد مضي شهرين على تغذية جرذان مختبر
بمستخلصات هذه النبتة انخفضت معدلات الكوليسترول وضغط الدم، ونسبة السكر في الدم والإنسولين لديها، مقارنة بجرذان لم تأكل مستخلصات هذه النبتة. وقال الباحثون إن جذور نبتة كودزو يمكن أن تخفض بشكل كبير خطر الإصابة بالجلطة الدماغية، بخاصة عند الأشخاص الأكثر عرضة للإصابة. وروجت هيئة المحافظة على التربة في الولايات المتحدة لاستخدام الكودزو على طول الطرق السريعة وغيرها من المناطق التي تعاني من تآكل التربة. ومع مرور الوقت، علم العلماء أن الكودزو ينمو بشكل سريع للغاية، ويصعب التخلص منه بمجرد أن يبدأ في النمو، بل ويجب الحذر منه، فقد ينمو نبات الكودزو بمقدار قدم في اليوم الواحد في الأشهر الدافئة. ويعتبر من الأعشاب الضارة، لأنه يمكن أن يغطي الأشجار والشجيرات بسرعة. وعلى الرغم من فائدته في منع تآكل التربة، إلا أنه قد يؤدي إلى موت الأشجار والنباتات الجيدة، بحرمانها من أشعة الشمس والعناصر الغذائية للبقاء على قيد الحياة. وقد طورت بعض مبيدات الأعشاب لمحاولة قتل أو التحكم بنبات الكودزو، ولكن ولسوء الحظ، يبدو أن بعض هذه المبيدات تجعل الكودزو ينمو بسرعة أكبر، كما يمكن أن يستغرق عمل المبيدات لإزالة الكودزو بالكامل في منطقة ما من 4 إلى 10 سنوات. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.